صورة وتعليق نختم بها حصتنا اليوم لسهرة اليوم. أعطينا أول صور، ولأنه الصور الأكثر طبعا لضيفنا الكريم امين اكساس، عنده صورتين parce que جوزناه المرة اللي فاتت ليبي، جوزنا الاخرين كاع ما جوزناهمش. هذه المرة عطينا له غير زوج صور، وزوج صور واعرين. لا لا، ما كاش مشكل. زوج صور واعرين. هيا يعطينا الصورة الاولى لمن؟ الصورة الاولى لمن؟ علي بن شيخ فرحان ميت بالسعادة. واش صرا هنا يا سي علي؟ راك تضحك من عينيك. الله يعلم تاع الحبطه. اي والله. dernier match 0. مع سطيف، سطيف سقطت. حاوش مراد. حاوش مراد، نحيوه. ايوا. وفيصل قطوش بدماغ. هو اللي سجل. c'était vers la fin. هذه مع نهاية المباراة، فرحه عينيك هم يضحكوا منا يبان. سلكنا من الحبطه. هذاك ماشي عجيسه عليه. لا لا. لا لا. لا لا، على ما ما اعتقد contre سطيف. انا ما اعتقد صرار. لا، ماشي. علي مراد حاوش كان يعرف يلعب. oui، يعرف يلعب، bien sûr. كيفاش الفريق هذاك بالارماده ولعبتوا على الهبطه هذاك العام؟ تلعب على الحبطه. اسمع، كي يلحق un moment donné وين ما كاين لا دور ولا دراهم، تولي شغل الحومه، تلعب شغل الحومه. واش ما كاين والو، prime 15000، ما كاين والو. وهذاك العام لعبتوا على الهبطه انتم وفاق سطيف اللي من بعد دا la Champions. ايه، يولي الناس عن بالك كنا نلعبوا باطل. رضوان اللي يقول لك كان عندنا دراهم، كان زميل 15000 prime، sandwich ما يكفيوش. تقول لي تكره. لا، هذاك الوقت كسا ساندويتش كثر من 15. bien sûr، كانت 15 مليون، كانت 15 مليون. اعطينا الصورة الموالية باش نهبلك. اعطينا الصورة المواليه، محمد قاسي سعيد. واش كنت دير انا؟ حبيت صوتي، حبيت تير، ما فهمتش والله ما فهمت. هذه اللقطة هذه جابت الهدف التعادل مع الايرلند. تسمى رجعت لي الصعصعين، عطيتني في l'extérieur. لا. لا، جابت هدف تاع لا، درت une-deux مع صالح و عصا. ايوا، من بعد كنت خارج وحدي، الكره كانت جاية وحدي انا والحارس، ولكن ما خلاونيش نتقدم، يعني ضربوني وين هنا. l'Irlande، مع l'Irlande. l'Irlande، زيدان. هذه في غوادالاخارا، المكسيك. لا، ماشي غوادالاخارا، هذا في ملعب اخر. اه، ملعب. غوادالاخارا مع البرازيل. عندها 50 سنة يشفى. دوك يقول لي. خطره واش قالوا بن شيخ؟ قالوا شو داك ال supporter اللي هو مليح، يقول لكم شكون. الله يخلص فيك يا، قالوا هذاك ال supporter اللي هو اللي يشفى له. المهم حاجة تفرح، مونديال مونديال. الصورة الموالية لمن؟ امين اكساس. نواضر الواعرين. قال لك نواضر هذو، قال لي بن شيخ يديروا 50 مليون، تحت 50 مليون ما يهدرش. لا لا، 200 مليون. كاسكروت 15 مليون. تصويره قديمه. على بالك القديم، احنا نجبدوا القديم. عجبك عليه الوضع؟ تقول بارا. تقول بارا. 19 يا شيخ. كيما انت حط اليوم، كيما انت يعني. الله يبارك يا اخي، صوره جميله. اعطينا صوره لضيفنا الكريم، صوره لضيفنا الكريم. تما انت عندها لقيت هذه فني اسمها هذا هو الماتش تاعي الاول مع سعيد. هذا هو الاول. مع سعيد. شحال كنت؟ مع 17 سنه. 17 سنه، في 2008. باش تلعب 17 سنة مع هذاك، مع شكون كان هذاك؟ تزيري بلال. غازي، يسعد. بن بورحلي. كان في لاف هذاك العام اللي حبس يسعد. ومن بعد العام اللي مليك حبس به. شكون كان المدرب هذاك؟ شنو هذه؟ ايوا، ما عجبتك. علاش؟ normal. علاش؟ باش نذكروا الناس باللي لعبت صغير كثير في القسم الاول، يعني باش لعبت وصلت بتزيري. بورحلي les anciens joueurs ماشي كيما حنا، زعما امين ولا يسعد عندهم هيبه. دوكا même حنا ما عندناش هذيك الهيبة اللي كانت عندهم. علاش؟ ما فهمتش انا علاه. صغير تدخل vestiaire هذاك، دوك جاني يدخل normal. بكري بالك تشوف بورحلي ما تدخلش بالك الدوش، تسنى حتى يكمل. ولا بلال ولا. كانت الرهبه. زغدود معاكم. كان منير زغدود وقيل مازال معاكم. نروحوا الصورة المواليه. لا لا، زغدود كان حبس. كان حبس. الصورة المواليه بن شيخ، موراك العسكر هذا كامل. انا على بالي وين، ولا على بالي. لو كي نشوف. هذه في مصر. الحمد لله يا ربي، كي قلت له العسكر. شنو كوبا شابه شيخ. صار دول. علاش جبد؟ ما جبد له ال civil ديالو بكري، civil. جبت له déjà، جازو بال BM وكذا جازو. شفتها شفتها. بالكلب شفتها. بوب مارلي، بوب مارلي. مصر هنايا قالوا لي صرات حادثه كبيرة هنا. مصر هنا اللي صرات bagarre générale. قال لك bagarre générale، بن شيخ وداير يدو في الجيب ويشوف. اه، روح نضارب. على باليش. déjà هنايا كنت طالع لي. القلب. ما لعبتش. الله الله، نخلي لا. ما لعبش لا. هذه لا. بصح ضارب، قالوا لي محمد تاكوت. قاعد ضاربوا كاع كاع، c'est normal. تشوف صحابك يضربوا تدخل روحك، ما تنجمش. بصح انت في les vidéos تبين تبان. اسمع شيخ، عاش في القصبة واش بالك لاتشيتشي هذا شيخ. اه، هو الضرب. non. Non, parce que شاف. صح، بيعنا علي ضرب ولا ما ضربش؟ كاع تخلطت تماك général، ما تنجمش تشوف صحابك ينضربوا تصدم، ايش تفهم؟ انا كان لقيت تصويره تاع كي يضرب باش نوريها ونقول له وانت تقول لي ضد العنف، راك دير في العنف. لا، هذاك ماشي كيف كيف. ماشي كيف كيف. ماشي. والعسكر هذاك اللي كان تما يا صاحبي؟ العسكر كانوا تقريبا 130 الف متفرج. 130 mille. 130 mille. والماتش حبسهم. كملناه، لا لا، كملناه. اكثر من ماراكانا هذا الستاد. اه، ما stade Cairo Stadium هذاك كبير. القاهرة. لا، ماشي كيما دوك بلو كراسة، بكري ما كاينش بكري كراسة. يعمر برك ماشي. 130 mille يعمرهم. اعطينا الصورة الموالية لمن؟ خلصونا الصور تاع محمد قاسي الساعي. 88 المغرب. blessé هنا، non؟ تكسرت قاعد. كملت la Coupe d'Afrique تما برك. Obligé تكملها تماك. الصورة الموالية لمن؟ امين اكساس الواعرين. وين باك؟ هذه؟ وين هذه؟ وين؟ تيموشنت. تيموشنت، الله يبارك. عندهم des belles plages تما. كيفاش صوروك؟ احنا مولوديا. اه، مولوديا. مولوديا stage انايا وطرينا هنا في متبدح. هيا. كنا مع المدرب اللي حاول 16 لاعب، فاهم؟ وجينا لهنا تيموشنت، درنا stage ديالنا تما وطرينا في الرمل ودخلنا نعوموا. وحكموك؟ لا، normal، وش الصيف صيوفي. هيا. الصورة الموالية لمن؟ ياي هو تما انت واش قد تخيل انت تاع دوك كاع ما كان. كاين كاين تصاور كاين. هذه مع بلايكو خويا بلال. وين راه دوكا؟ خويا كبير. او حابس او حابس. حبس، توقف. حبس 30 سنة هو، 20، même pas 29. C'est dommage quand même، كان قادر يلعب وعنده les capacités. Technicien كان. C'est lui جا يطلع في وقتنا هذا في لياج، طلع قبلنا، مكتوب الله. وعلاش هو توقف؟ كيف كيف صراو له هكذا مشاكل كره؟ هو ينجم يقول لكم علاش، انا نقول لكم عليا انا علاش. يا اخو نسقسيوه. ما نسقسيه نقول. زيد لنا صور اخرى لضيفنا الكريم دائما بالوان شبيبة القبائل. تكلمت لنا على الشبيبه، est-ce que تعتبر هذيك la période من بين احسن les périodes تاعك في مسيرتك؟ هي وعامي الاول، عامي تاع شباب بلوزداد. شباب. حتى الاول، عامي الاول. حتى مع نصر حسين داي اديتها. Oui، بصح ماشي كيما JSK. JSK، واش اللي خلاك تعاود تطرطق في JSK؟ خلاني parce que Public. Parce que الناس كاع عاونتني. و JSK يحبوك رجال، ما يتوسوسوش مع رجال. JSK كي تكون في حقك يوقفوا معاك، ماشي يرجعوك انت الظالم. هذا ما كان، والحمد لله ال plaisir ليا لعبت في JSK، لعبوا لاعبين كبار عليا بزاف في JSK، وين الحمد لله. شو كان مدرب يوسف؟ Oui، جا يوسف ومن بعد. بصح خدم مع دوما، خدمت مع موسوني. مع رحموني. الصورة المواليه. هذه في النهد مع السياسي. مع نصر حسين داي، حتى في النصر حسين داي. Oui, bien sûr. درت l'empreinte تاعك. Oui، même هذاك العام وين احنا finale، كان عندهم 30 سنة النهد ما لعبوش finale، وين كان غازي، كان قاسمي. نهائي كاس الجمهوريه. كان وحده، كانت عندنا bonne équipe. لاعب ممتاز تاع وحده، نعم. حوسين. زكريا، صح. حوسين لعب معنا 6 mois وحبس. صح. كي تشوف انت هكذا بلي juste passage avec des clubs هكذا quand même عندهم بريستيج وعندهم تاريخ، تقول باللي quand même انا ماركيت l'empreinte تاعي ولا تقول كنت قادر ندير خير؟ انا لعبت باش ندير تاويل ونصوفي والدي اخويا. انا كنت حاب ننجح اكثر، انا لعبت باش نخدم على والدي، والحمد لله انا satisfait. تسمى satisfait. Bien sûr, bien sûr، parce que ال football خلاص من بعد واش عندك؟ ما يقولكش واش لعب وحلل دراهمك، هذا ما كان والحمد لله. صوره مواليه، صوره اخرى اللي هادو الخاوه، هادو كاع خاوتي. هادو كاع خاوتك. هذاك عز الدين اللي لابس هذيك الفيستا الحمراء، امنا عبد النور بلال وانا قاعد. هذه ما عندهاش بزاف هذه. ما عندهاش بزاف هذه. وشكون في كرة القدم؟ غير انت وبلال لعبتوا كرة القدم؟ كاع لعبنا. لا لا، في المستوى يعني. اه، انا وبلال. انت وبلال. و est-ce que c'est vrai كاين toujours يقولك في الخوا كاين واحد كان يعرف يلعب وما نجحش؟ ما كاش لاعب خير منهم كاع. هاي. يا اخي، لا لا، كان هذاك عبد النور كان يلعب مليح. ايه، انا قالوا لي كاين واحد ما نجحش mais كان يعرف يلعب. اه، كان يعرف يلعب. صح، لعب خير منهم كاع، modeste بزاف. على بالي بتقصر. صورة أخرى، صورة أخرى. ايه، بنتي العزيزة هذه. هذه يا ريت تشوف عمو بن شيخ. اه، تحب تموت على عمو بن شيخ، قولي شبان جد ويحيى. الله الله يحفظها ان شاء الله. ان شاء الله. هذه يعني نقطة ضعف مهدي بن عجيب. ما عنديش point faible في حياتي، عندي بابا الله يرحمه يما وهذا. الله يرحمه وربي يخليها لك ان شاء الله. ان شاء الله. الصورة الأخيرة ربما الوالد رحمة الله عليه. ربي يرحمه ويوسع عليه. توفى صغير quand même. 65 سنه، الله يرحمه ويسع عليه، ان شاء الله يكون باهل الجنه. الله يكون، ان شاء الله، ان شاء الله يكون ربي من اهل يرحمه إن شاء الجنه. الله. ان شاء الله. وربي يرحمه ان شاء الله، وانتم خلاكم رجال، وان شاء الله تبقاو تدعيوا له بالرحمة ان شاء الله. بهذا هذه كانت اخر صوره نختموا بها ونترحموا بها على والد مهدي بن علجيه، والد بلال، ربي يرحمه ويوسع عليه. كان من اعز الناس، يعني الناس كثير تتكلم عليه، تقول بلي يحبوه كثير، خاصة في الحي والناس كامل اللي يعرفوا.